Coucou، عسلامة. اليوم باش نحضر مع بعضنا طاجين سبناخ، يلا تبعوني. اول حاجة باش نحضروا التختوخ. في كسرونه حطيت شوية زيت ورميت عليهم البصل وترونشات سكالوب، وباش نفوح فلفل اكحل، زنجبيل وكاري وثوم بودر، ونضيف عليهم شوية كركم وملح، نقليهم شوية ونزيد عليهم الماء ونغطي عليهم ونخليهم يطيبوا. entre-temps باش نحضروا البطاطا. كي يوصل التختوخ لشطر الطياب نزيدوا عليه السبناخ. لهنا استعملت سبناخ على crème fraîche، نجموا تستعملوا السبناخ العادي، وباش نخليهم حتىش ينشح الماء الكل. وتما بقى كان نحركوا المكونات الكل مع بعضها. حطيت البطاطا المقليه، التختوخ اللي حضرناه مع بعضنا، زدت عليهم جبن توابع وجبن ال râpé والعظم. وباش يجيني طاجين فاوح باش نرمي عصره قارص وشوية basilic. نخلط المكونات الكل مع بعضها ونحطهم في plateau ال four وندخل يطيب على 200 درجه. وهكا تكون النتيجة، طاجين سبناخ نودكم من شهيكم، بنين على الاخر وفاوح. يلا جربوا ال recette ونستنى ال retour نتاعكم. وتما بقى كان نقول لكم سلامه.